واعتقد ان الناس بدل ما تهاجم المفروض تفهم ان السبب اللي منع شيرين النهارده على ان هي تتواصل مع جمهورها او تنزل اغاني جديده سببه في مشاكل كبيره جدا بينها وبين شركه الانتاج بتاعتها. ليه شيرين متعطله وليه شيرين مش عارفه تنزل حاجه؟ طلعت الفنانة شيرين عبد الوهاب في بيان رسمي أكدت فيه انسحابها من الحفل الغنائي اللي كان مفروض هيتعمل في دبي يوم 21 يونيو، وتسريبات صوتية لحسام حبيب، وهيقدم بلاغ ضد أي حد ينشر الفويسات دي سواء مواقع صحفية أو جمهور. أول رد من حسام حبيب على تسريب الرسائل الصوتية بشأن أزمة حسابات شيرين عبد الوهاب، قال حسام حبيب: الفويسات المنتشرة دي متسربة من تليفوني وأنا ما صرحتش بالكلام ده، وهقدم بلاغ للنائب العام ضد اللي سرقها وسربها. ومحتوى الفويسات مش كلام مرسل، وشيرين نفسها مقدمة بلاغ بتقول فيه نفس كلامي. أخوها هو اللي مضى على تنازل عن السوشيال ميديا الخاصة بشيرين عبد الوهاب، ولازم الجمهور يعرف مين السبب في إن شيرين مش عارفة تتواصل مع الجمهور. في الساعات الأخيرة بالتزامن مع خبر إلغاء حفل شيرين عبد الوهاب في دبي نظراً لقيامها برحلة علاجية للخارج، وسط حالة من الغموض حول تطورات أوضاع النجمة بسبب تسجيل صوتي متداول لحسام حبيب، وأثار التسجيل الصوتي المتداول الشكوك حول حقيقة خطوبة شيرين عبد الوهاب. اعتبر البعض إن الخبر غير حقيقي وتم تسريبه بواسطة حسام حبيب لأنه الشخص الوحيد اللي أعلن عن الأمر وتحدث عنه، والبعض الآخر شاف إن الخبر منطقي وليس من الضروري أن تتحدث شيرين بنفسها عن الأمر. وفي التسجيل الصوتي المتداول على منصة إكس واللي أثار الجدل حول حالة شيرين عبد الوهاب، هاجم حسام حبيب عيلة شيرين ووصفهم بالظالمين، وتحدث عن تفاصيل جديدة ودورهم في توريطها في أزمة كبيرة مع روتانا وسرقة حساباتها. قال حسام حبيب في الفويسات إنه لا يشرفه بأن تكون هذه العائلة عائلته، وقال حسام حبيب: الأغاني خلصانة وزي الفل وتحفة، بس هي مش في المود ده من كتر اللي بيتعامل فيها من أهلها. هي مش هتطلع تتكلم عنهم لأنهم أهلها، لكن أنا قررت أتكلم لأن دول مش أهلي ولا يشرفني إنهم يكونوا أهلي، دول ناس ظلموها وباعوا السوشيال ميديا بتاعتها. متخيل؟ استولوا على بيوتها وعلى فلوسها وعلى طاقتها، مش هقدر أقول عملوا فيها إيه. طلعت الفنانة شيرين عبد الوهاب في بيان رسمي وأكدت فيه انسحابها من الحفل الغنائي اللي كان مفروض هيتعمل في دبي يوم 21 يونيو، وكانت هتشارك في الحفل مع الفنان حسين الجسمي ضمن حفلات عيد الأضحى المبارك. وطبعا الناس استغربت من إنها تلغي الحفلة قبلها بكام يوم بس، لكن البيان اللي طلعته شيرين قالت إنها بلغت إدارة تنظيم الحفلة بقرارها من شهر ونص، لكن هم ما أعلنوش لحد النهاردة إنها مش هتكون موجودة، وده تقريباً علشان يروجوا أكتر للحفلة، وده خلاها تخرج عن صمتها وتتكلم وتطلع البيان. لكن الأغرب كان السبب اللي لغت علشانه الحفلة، والسبب على حسب البيان هو علشان ترتاح شوية وتسافر في رحلة استشفائية علشان تشحن طاقتها من جديد. ونفت شيرين إنها بتعاني من أي أمراض أو مشاكل صحية في الفترة الحالية، إنما الرحلة دي للاستشفاء وشحن الطاقة بس. كمان عايزة تعمل تدريبات لصوتها، وده ضمن استعداداتها لألبومها الجديد واللي هيتضمن 12 أغنية جديدة، فكانت محتاجة لفترة تركيز علشان تعمل التدريبات دي علشان يطلع الألبوم في أحسن صورة، خصوصاً بعد أزمتها مع شركة روتانا واللي اتهمتها شيرين إنها سبب تعطيل خروج أغانيها اللي متسجلة من فترة للنور. فكده المفروض إننا الأيام اللي جاية هنبدأ نسمع الأغاني الجديدة لشيرين. لكن من شوية خرج الصحفي هاني عزب ونشر بوست على صفحته الرسمية وما قالش فيه أي أسماء خالص، وكتب كلام معين والناس فهمت المقصود بالكلام ده. وقال في البوست بتاعه: سبب الاعتذار هي الخناقة الأخيرة لأنها كانت شديدة شوية، واعتذرت من كام يوم مش من شهر ونص زي ما بيقولوا. الخناقة الأخيرة وإنها مش في مود كويس وإنها حاولت تكيده، ولكن ده مجاش سكة لأنه رد الكيد بكيد. وكمان هي دلوقتي حالتها صعبة جدا وواصلة لمرحلة رابعة، ودي مرحلة الخطر، بس الأكيد إن اللي جاي غير اللي راح. وكان آخر خبر عن شيرين عبد الوهاب هو إعلان خطوبتها من شخص من بره الوسط الفني، واللي صرحت إنها بتعيش قصة حب كبيرة معاه.